أيها المسلمون، التوبة منزلتها في الدين عالية، فهي سبب الفلاح والسعادة. أوجبها الله على جميع العباد من جميع الذنوب، فقال لمن ادعى له صاحبة وولدا: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه. وقال للمؤمنين: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله في اليوم 100 مرة أن يتوب عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله، فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة، أي أقول: رب تب علي. متفق عليه. ونحن إلى التوبة أحوج، وخير أيام العبد يوم توبته. قال عليه الصلاة والسلام لكعب بن مالك رضي الله عنه: أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. متفق عليه. ومن صدق في توبته علا في الدرجات، وبدل الله سيئاته حسنات.